بص، انت لو بتستخدم جي بي تي ايمج فالفيديو ده هيغير فكرتك عنه تماما، لان نانو بنانا بكل صراحة مش واقف مكانه في الفترة دي. في الفيديو ده انت هتشوف حاجات هتبهرك من التحديثات اللي حصلت، خلت الموضوع يبقى مختلف شوية. لا هو مش شوية، هو شويتين تلاتة. ولو عايز تعرف التركاية كمل الفيديو معايا. السلام عليكم، ازيكم وعاملين ايه؟ ويا رب دايما تكونوا بخير. تعالوا بقى نشوف التطورات اللي حصلت في اخر فترة لنانو بنانا. اول حاجه طبعا انا بعت الصوره دي لشات جي بي تي وقلت له انا عايز برومت بطريقه جيسون للصوره اللي قدامك بكل التفاصيل اللي فيها، وما يزيدش البرومت عن 2000 حرف. عايز الصوره تبان واقعيه وحقيقيه. المهم اللي هو ما نفذليش طريقه جيسون، هو عمل البرومت فعلا بس مش بطريقه جيسون، فمش مشكله. احنا هنجرب معانا نانو بنانا دلوقتي ونشوف الوضع هيمشي ازاي. هنخش على الموقع ده، بعد كده هندوس ستارت فري ناو. هنعمل تسجيل عادي جدا زي اي موقع. بعد كده ندوس هنا على الجيميل بتاعنا برضو عادي، انا بوريكم الطريقه بس عشان لو حد منكم مش عارف. بعد كده ندوس متابعه، كده دخلنا جوه الموقع. طيب هتيجي هنا وتدوس على اي اي توك كيت. بعد كده لو جيت عايز ليك ريفرنس ولا اي حاجه، وطبعا انا هسيب لكم كل اللينكات اللي انا هستخدمها قدامك دلوقتي، اللي هي الايمج ريفرنس لو انت هتختار الصوره اللي انت عايزها. طيب وقدامك برضو الموديلات اللي هي دي، انت تختار منها زي ما انت عايز. في نانو بنانا لايت، في نانو بنانا 2، في نانو بنانا 4. طبعا 4 برو ده قوي جدا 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 بصراحه. تعال نجرب نانو بنانا 2 او نجرب نانو بنانا 4. تعال نجرب برو الاول. هنضغط عليه كده بالشكل ده، هيجيب لنا هنا على اليمين كل الاعدادات بتاعته. هنا لو انت عايز الكواليتي بتاعتك 2K ولا 1K، احنا هنختار 2K مش مشكله. 16:9 ده كويس مقاس اليوتيوب. احنا عايزين الصور بتاعتنا كام صوره؟ احنا عايزين واحده بس. بعد كده هنيجي هنا ندوس يوز موديل بالشكل ده. كده احنا واقفين على البرومت بس. لو دوسنا كنترول في بالشكل ده عشان نحط البرومت بتاعنا وننزل تحت بالشكل ده كده، هتلاقي كل الاعدادات عندك مظبوطه اهي قدامك زي ما انت ظابطها. بعد كده هندوس جنريت فري ونصبر ثواني وهي الصوره بتتحمل ورا اهي، واول ما تخلص هنظهرها على طول ونشوف النتيجه معانا تبقى عامله ازاي. تعالى كده نفتح الصوره مع بعض ونشوف النتيجه. الله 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 الله، بص كده ولا غلطه. تعال نعمل داونلود الاول. طبعا لو جيت عملت داونلود من هنا هيجي يقول لك الخطه بتاعتك، فانت هتدوس اكس بالشكل ده. بعد كده تدوس كليك يمين وتختار سيف ايمج از. بعد كده نيجي هنا نحمل الصوره في المكان اللي احنا عايزينها. هنيجي هنا مثلا ونسمي الصوره دي نانو بالشكل ده. بعد كده ندوس سيف. تعال بقى نشوف الصوره مع بعض. بص كده الجمال، بص الصوره وحقيقيه وواقعيه، وبص ولا غلطه ولا غلطه. تعال كده نبص على السكين والتون عامل ازاي. لا بجد الكواليتي في حتة تانية خالص، الكواليتي في حتة تانية خالص خالص خالص. والصورة بتنطق وحقيقية، تحس ان هي موديل مش اي اي. لان اصلا شات جي بي تي لو تفتكروا معايا كان بيحط هنا شوية حاجات مخلي الوش كده بالطريقة بلاستيك، مش احسن حاجة. بص هنا الموضوع جامد جدا. طيب ندوس اكس بالشكل ده. انا هسيب لكم الموقع تستخدموا منه الصور اللي انتوا عايزينها. تعالوا نعمل نفس الاعدادات دي بس على شات جي بي تي ونشوف الفرق ما بينهم هيبقى عامل ازاي. هنيجي هنا نحط البرومت بتاعنا. بعد كده ننزل تحت بالشكل ده ونيجي نضغط على دي، نختار المقاس اللي احنا عايزينه. هناخد مثلا اللي هو 16:9 مقاس اليوتيوب. هنختار برضو 2K زيه زي نانو بنانا بالظبط. بعد كده ننزل تحت كده نبص على الموضوع، اي حاجه ناقصانا؟ مفيش اي حاجه. بعد كده نيجي ندوس هنا جنريت، هيطلب مننا تسجيل دخول. هندوس كونتينيو ويز جوجل. بعد كده نستنى لحظات ونشوف النتيجه اللي هتطلع معانا عامله ازاي. وكده احنا بنقارن ما بين 2K في نانو بنانا وال2K في شات جي بي تي على نفس البرومت علشان نشوف النتيجه اللي هتطلع لنا هتبقى عامله ازاي. طبعا هو لسه ما توافقش عليه اصلا لان كنا بنعمل تسجيل دخول. طيب هنيجي هنا ندوس جنريت بالشكل ده ونستنى لحظات والنتيجة هتطلع معانا ونشوفها. وهي ظهرت معانا النتيجة اهي. تعالوا نفتحها. بعد كده نيجي هنا ندوس داونلود. بعد كده نكتب هنا جي بي تي علشان خاطر ما تتوهش مننا، جي بي تي ايمج بالشكل ده. بعد كده ندوس سيف. تعالى كده نفتح الصورة. تعالى نعمل زوم ان بقى وبص على الوش عامل ازاي. اول حاجة بتلفت النظر في جي بي تي ايمج، بص الوش عامل ازاي. مشكلة الوش ده
هي كارثه من الكوارث. يعني باين قوي ان هو اصلا فيك، وباين ان هو AI. هو كل حاجه جميله والاضاءه حلوه، بس الشخص نفسه فيه مشكله. يعني الشخص فيه مشكله ومشكله كبيره، فدي دايما بتعطلك. يعني بص حتى من عند الشفه كده، ايه ده؟ في موضوع، في حاجه غلط، في حاجات باينه مش اللي هي. بس من ناحيه الكواليتي فهو عالي جدا وقوي جدا بصراحه. طيب تعالى نحطهم الاتنين جنب بعض ونشوف الفرق ما بينهم، ونفتح التانية بالشكل ده اللي هو GPT Image ونحطهم جنب بعض. ايوه بالشكل ده. تعالى كده بقى نعمل زوم ان هنا، مع ان الصوره خلي بالك بعيده، هنا الكواليتي اعلى. يعني انا شايف، انت لو شايف معايا هنا الكواليتي رهيبه، يعني كل التفاصيل باينه معاك بطريقه جامده جدا. وبص هنا تعالى نعمل زوم. ايه الوش ده بقى؟ مش فاهم. طب تعالى نعمل على الوش ده، فبص كده الفرق ما بينهم عامل ازاي. الوش هنا عامل ازاي وهنا عامل ازاي. شفت اصلا السكين عامل ازاي؟ لا بجد نانو بنانا في الفتره دي انا بدات اشتغل عليه ولقيت فيه شويه حاجات رهيبه جدا. انا حرفيا بقيت اشتغل على الموضوع، احط البرومت هي الصوره ما بتطلعش غيرها. بص كده الفرق، بص الدنيا تحس ان هي ناعمه وتحس ان هي حقيقيه. يعني شايف دي حقيقيه، اعرف بقى اشتغل عليها واطلع منها شويه شغل 10 على 10. انما دي بصراحه شغل تحس ان هي فيك وباينه ان هي فيك. طيب نانو بنانا برضو كمان في حتة الصور رهيب. يعني ايه في الصور؟ يعني مثلا لما تديله الصورة بتاعتك هو اللي مطلع لي الصورتين الجمال دول. انا مديله الصور بتاعتي مفيش بس غير تغيير خفيف قوي قوي قوي. بص كده مطلع لي ده بالمناسبة 2K من نانو بنانا برضو. بص مطلع لي عامل ازاي. شفت السكن، شفت الشغل، يعني بجد بجد يعني حوار. بص الملمس، دي كواليتي يا جماعة. نانو بنانا عامل ازاي. بص مطلع كل حاجة ومش مغير في ملامحي الا خفيف قوي. ودي كانت اصعب حاجه الواحد بتواجهه في اي موديل انه بيشتغل بيه. فانا اصلا محتار ما بين الاتنين احطهم اني واحده في السب نيل بتاعه اليوتيوب. بص الفرق رهيب، الموضوع جامد على فكره. انا ما عملش حاجه انا بالفوتوشوب، كل ده يعني انا ما حطيتش غير الكلمتين دول بس، لكن الموضوع غريب. هنيجي هنا نحط في GPT تاني ونحط صورتي واقول له عايز احط الصوره دي ريفرنس للاي اي، وانت تعمل برومت. والفكره ان ابقى ماسك فون وطالع منه منصات سوشيال ميديا بشكل 3D ويبان منهم لينس فلير. عايز ابقى لابس ازرق والخلفيه تكون ازرق، بشرط البرومت ما يعديش ال 2000 حرف. وهندوس كده سند برومت كده، هو طلع لي البرومت. هنيجي هنا ناخد البرومت بتاعنا كوبي. بعد كده هنيجي هنا على برضو نفس الموقع الجميل قوي ده. بعد كده هندوس كده نحددهم كلهم، ندوس كنترول A ونمسحهم. بعد كده هنيجي ندوس هنا عشان نحط الريفرنس. بعد كده ندوس ابلود ايمج واجي هنا واحط الصوره بتاعتي كده بالشكل ده. بعد كده ادوس اكسبت. بعد كده انزل تحت هنا وادوس كنترول V عشان احط البرومت، وارجع تاني وابص على الايه، على الموديلات بتاعتنا اللي احنا هنشتغل بيها. دي اهم حاجه تركز فيها وانت شغال. انا مثلا عايز نانو بنانا نخليها مثلا برو، هنخلي هنا الريزولوشن بتاع اليوتيوب وهنخلي 2K زي ما احنا، وهنخلي كل حاجه زي ما هي. بعد كده يوز موديل. بعد كده هنيجي هنا ندوس جنريت فري ونستنى شويه ونشوف النتيجه اللي هتطلع لنا هتبقى عامله ازاي. تعالى كده النتيجه طلعت اهي، نضغط عليها ونشغلها ونشوف. يا ربي على الجمال ده. انا بقى ولا مش انا؟ المنظر المرعب ده ايه ده انا خلاص، احنا خلاص يا جماعه مش محتاجين ان احنا خلاص مش محتاجين نتصور. ايه الجمال ده، ايه العظمه دي. انا لو جيت هنا بقى انت عملت داونلود هيظهر لك برضو زي ما انت عارف كده البلان بتاعت الايه، بتاعت الموقع نفسه، فانت مالكش دعوه بيها كده. هنيجي هنا وندوس كليك يمين ونختار سيف ايمج ونحملها مع الصور اللي احنا حملناها. وتعال نبص عليها كده. ايه ده يا عم، ايه ده يا عم، ايه الجو المرعب ده. هو فعلا حرفيا الكواليتي رهيبه يا جدعان. الكواليتي في نانو بنانا على 2K بمنظر مرعب. ايه ده ايه ده. هو بص مغير فيها شويه حاجات، يعني مثلا الضحكه اسناني مفيش مشكله، بس حاطط عيني مثلا، حاطط وشي، ضحكتي فيها شويه من هنا. اللي هو الفكره برضو انه محافظ على شويه في تفاصيل وشك. بجد بجد الموضوع ده جامد جامد جامد. طب تعالى بقى نرجع تاني لجي بي تي ونخليه يغير البرومت. يعني مثلا يخلي ايه، نشوف ايه هنا نغيره. مثلا اقول له مش عايز اكون لابس بدله في البرومت،
ومثلا ايه تاني مش عاجبني نرجع نبص كده، عايز سوشيال او عايز الايكون بتاعه سوشيال ميديا تكون سكرين وفيها لينس فلير. عدل البرومت، بعد كده ندوس انتر كده هو عدل لي البرومت كده. هنا هنيجي هنا ناخده كوبي، بعد كده هندوس اكس هنا نشوف تحت تمام برو 2 تمام. كان نيجي هنا ندوس سبسكرايب تو جنريت، هنشوف الاول هتنفع. يبقى هنا ما ينفعش تشتغل الا بصورتين بس 2K في الموقع ده. تعال نخش على الموقع ده وندوس قبول للكل. بعد كده هنيجي هنا ندوس تحميل. الاول هنسجل فيه عادي جدا زي اي موقع، كل ده طبعا انتوا خلاص حطوه وانا قلت لكم عليه كتير. بعد كده نيجي هنا وندوس اكس بالشكل ده. هو هنا معلم على نانو بنانا 2 زي الفل زي ما احنا، هيخصم مننا 50، احنا معانا 250 يعني غالبا هنعمل 5 صور. طيب بعد كده نيجي هنا ناخد مثلا 16:9 مقاس اليوتيوب كام فيرجن، هناخد واحد بس. هنا هنختار الدقة ايه، هندوس هنا اكس الاول عشان نشوف احنا لو خدنا 2 اكس اللي هيحصل، كترت الكريدت بقى اكتر، هيبقى بالشكل ده اللي هو يبقى 70 بوينت 70 نقطة. طيب تعال نجربها كده. تعال نحمل الريفرنس بتاعنا الاول. هنيجي هنا ندوس تحميل صورة بالشكل ده، بعد كده نيجي نحمل الصورة بتاعتنا، بعد كده نيجي هنا ندوس سيف، بعد كده هنيجي هنا ندوس كنترول في اللي هو نحط البرومت بتاعنا، بعد كده نيجي هنا ندوس جنريت ونشوف النتيجة اللي هتطلع لنا. هو بدأ يعد اهو. جي بي تي خلاص اتقلب من الحتة دي، يعني اي حاجة فيها اشخاص، اي حاجة عايز تحط ريفرنس صورة شخص بتاع نانو بنانا يكتسحوا بكل ما اوتي من ديزاين. ظهرت النتيجة ايه، تعال ندوس عليها كده نشوفها. يا نهار ابيض يا جدعان، انا في لحظة شفتها اتخضيت. على كده نحملها، شوفوا قد ايه خفيفة والله. لا بس الموقع ده بيعمل حاجة غريبة، يعني هو كويس وكل حاجة بس صورة خفيفة، يعني ما فيهاش مساحة كتير. يعني هي حلوة كده لكن ما تعملش زوم ان، يعني الموقع ده ما تعملش منه زوم ان، ده مش عارف ايه السبب. كده كده انت في ال1K والحاجات دي انت من السوشيال ميديا مش محتاج الكواليتي ان حد يعمل زوم، بس الصورة عاش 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 حلو قوي. تعال كده نجرب موقع تالت. نيجي الموقع ده ونغير نانو بنانا، هنخليها برضو نانو بنانا 2. بعد كده نيجي نظبط بقى اللي احنا عايزينه. هنا عامل لك البلس انليميتد ده باشتراك، ده كده هيبقى باشتراك. تعال نجربه ونشوف 16/9 لو انا جربته معاكم اهو، نشوف النتيجة اللي هتطلع يمكن. تعال بقى ندوس هنا نجيب الريفرنس بتاعنا، ندوس هنا كده بالشكل ده ونختار الصورة بتاعتنا ونحط عليها البرومت يبقى بالشكل ده كده. بعد كده نيجي هنا وندوس جنريت ونستنى شوية ونشوف النتيجة اللي هتطلع. او بدأ يحمل اهو، نشوف النتيجة هل هي هتطلع زي ما احنا متوقعين قوية ولا هتطلع ايه كلام. هو عمل لي هنا نزل لي هنا شوية كلام وهو خلص الصورة فوق فما خلانيش اشوفها اصلا. تعالى كده نضغط عليها نشوفها، تعالى كده نعمل سيف. بعد كده يا نهار ابيض الصورة 7 ميجا 7 ميجا يا جدعان، يا نهار ابيض على الجمدان. انتوا شايفين يا جدعان الكواليتي عاملة ازاي، ايه الجمدان ده. هي طبعا محتاجة شوية حاجات، هنا في حاطط لي حسنات زيادة عن اللزوم فما فيش مشكلة يعني ماشي. بص عامل لنا هنا ايه، حطه لنا في سكرين. خلي بالك احنا ده كله مركزناش في برومت، يعني احنا مركزناش في برومت اللي احنا عايزين نطلع بيه، والنتيجة بصراحة قوية جدا بطريقة صعبة. يعني انت بص كده الكواليتي عاملة ازاي، كواليتي رهيبة جدا. الموضوع هنا في الموقع ده جامد بكل صراحة. بص حجم الصورة قد ايه، 7 ميجا. هندوس اكس كده دلوقتي بقى. طبعا انا مش هقعد اجرب لكم ال3 مواقع ولا ال4 مواقع اللي احنا اشتغلناهم دول، وطبعا انا هسيب لكم لينكات المواقع دي في الديسكريبشن، وانتوا بقى تقعدوا تشوفوا تجربوا تغيروا هتطلع كام صورة. وطبعا خلي بالك انت لو غيرت الجيميل بتاعك، عندك 3-4 جيميلات، فانت هتعمل لك 25 20 صورة 30 صورة، فانت كده انت خلاص ده احتياجك اليومي وبس كده ومفيش بعد كده. ولو عجبك الفيديو اعمل لايك وسبسكرايب وفعل الجرس عشان يوصل لك كل الجديد، واكتب لي بقى رأيك في التعليقات تحت، حابب الفيديو الجاي نتكلم فيه عن ايه. والسلام عليكم.